السلام عليكم متابع، كما عودتم معرض ابو اسيل السادة عن وصول موديل جديد 11 قطعه، 11 قطعه. عندك هذا الميزة ومرايه، انارة مترين، اربع مجرات، برغي هو كله حديد، بلوك مو fiber. عندك هذا بلوك مو fiber، بلوك مو fiber. عندك هذا الميز بلازما، هاي الزاوية ملابس. عندك هذا الكنتور 8 ابواب، الظهر ماله بلوك مو fiber، برغي هو حديد. طول الكنتور ماله 4 امتار ويا الملحق، بدون الملحق 3 امتار. عندك السرير ماله 3 امتار وربع. الكنتور عندك 4 امتار، باع الكنتور باخره، مو تقول كنتور، ايش قد ما تخلي بيه ملابس يشيل. كنتور باخره، كنتور 4 امتار، بيكم ما تخلي بيه ملابس. عندك هذا السرير ماله 3 امتار وربع، مقطع 4 مجرات في الكوميديات، ابواب عندك، برغي هو حديد، صبغ حراري، سرير ماله مخزن، برغي هو كله حديد، يتفسخ وينشد، يتحول من مكان لمكان. العنوان بغداد، مدينة الصدر، سوق الحي، معرض ابو اسيل الساعدي.